बच्चे 31 से 29 रहेगा जी। अच्छा आ जाओ, आओ बच्चे जल्दी आओ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. चलो क्या जाओ नेक्स्ट अगली आओ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والقمر إذا تلاها. हाँ चलो जाओ आओ। रोज पढ़ती हो? कौन सी पढ़ती रोज? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارئة ما القارئة. चलो चलो जाओ आओ। Some comparison. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما القارعة. चलो आओ। أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. शाबाश चलो जाओ आगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتكون الجبال كالإهن المنفوش. Next. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من ثقلت موازينه. चलो नेक्स्ट। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهو في عيشة راضية.
خفت خفت موازين चलो نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلمه حاميات يا चलो आओ يا سلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما أدراك ما هي चलो आओ أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حامية نار نار رن مية चलो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر شاباش أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى زرتم المقابر آجاؤ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا سوف تعلمون चलो आगे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم كلا سوف تعلمون चलो बस नेक्स्ट أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا لو تعلمون علم اليقين चलो शाबाश आओ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم لا تسألن يومئذ عن النعيم चलो शाबाश أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر आओ जल्दी आओ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. चलो शाबाश. आओ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. मज़ा. चलो. आओ. मतलब. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جمع مالا وعدده. कितने साल के तुम? कितने साल के? 12. क्या? आओ. अच्छा. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أزرع يحسب أن ماله أخلدا. चलो. आओ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا لينبذن في الحطمة. चलो. नरसान. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما الحطمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر نار الله الموقدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التي تطلع على الأفئدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنها عليهم مؤصدة. Now next. देखो मैं रबी साहब का बेटा. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في أمد ممددة. चलो शाबाश. अब दुआ करना. दुआ कर लें. आमीन.